القصر ده كنت بشوفه منظر كده وكان بيبقى عاجبني، معرفش اصلا ان هو تبع وزاره الاثار ولا اعرف اي حاجه. معرفش عنه اي حاجه، انا اول مره اعرف ان هو تبع وزاره الاثار، بس احنا كنا بنعده يعني دايما قدام ستانلي، ده حاجه مشهوره جدا قدامه، حاجه لها قيمه اثريه يعني. طب ليه احنا ما نحافظش على حاجه زي كده؟ ليه ما نخليهوش مثلا ناخده ونرممه ونظبطه ونخليه مثلا تابع وزاره الاثار، وممكن نعمل فيه اي حاجه، نعمله زياره مكان الزياره مثلا.